شوف يا جماعة الحين يدا نركب سبنج شلون. شوف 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 زبطة هيك شدوا دبس. شوف شوف ايوه الحين هذا في دباج يجي فوق وبعد يجي قماش. الحين نشوف شلون نركب قماش. هيا بيشد أربعة نفس الظهر، شد كل طرف والضرب سنتر شغل. شوف أول داخل وبعدين شوف الحين شوف شلون شوي يمين يسار. أيوة شوف هذا طرف واحد خلاص يعني وتاني طرف نص بيخلص. شوف هذا أيوة شوف يا جماعة وين الرو انت؟ تعال اقعد شوف تبا هذا مشان انت انا اعمل لازم تسوي فولو لايك اوكي، ما يمشي كذا. بقولك ايه خليك نفسك يا راجل. شوف شد ودبس. شوف كذا يعني خلص هذا يده كمان وقص الحين. شوف هذا بعده شوف هذا الحين بيقص داخل بيقص آخر زاوية يعني. شوف هذا مهم بيقص زين بيدبس زين عشان ما يطلع. شوف الحين قاعد اركب. شوف هذا اول زبط قماش وبرضه زبط وبعد 4 زاوية ابي اقص قماش عشان ادخل من المكان. هذا قهوة. شوف هذا قص وبعد ودي قوة. هذا شوف هذا هو داخل. شوف نفس الطريقة ورا نفس قدام. هذا عشان يجي شنو 4 طرف ما يجي زام. شد زين الحين دبس وراه اول شده زين ركب. شوف هذا اول يمسك عشان ايه عشان ما يجي زام قدام لازم. شوف نفس الطريقة فيه ما زيادة يبي يشيل عشان زاوية مش عايز يبي كلكة ما يصير شكل يطلع مو زين. كل مرة لازم يبي زاوية بالضبط يعني خليك شوية 1.5 سنتي تقريبا وبعد قص عشان ايه يجي خفيف وزين منظر زين. فاهم؟ شوف اشرب شاي عشان مخي يجي زين ما في وجع دماغ. شغل شنو هذا داخل دنيا شغل بس شغل. شوف الحين ورا تخلص وقدام الحين. شوف واحد سنتر وبعد يمين يسار شد ودبس عشان ما يجي زن. هذا مهم. فاهم يا جماعة؟ خليك فكر عشان فالو لا تنسى. أنا قلت لي لا تنسى.
سوي فولو، لايك، كومنت، شير، عشان يجي فيديو تاني سرعة وصل عندك. ولازم أعطيك كلمة عشان أفهم أنا انتم بين زين ولا مش بين زين. معلش معلش يا جماعة، طول، بس شنو نسوي، هذا شغل لازم يجي يطول. أكل إذا يبي يشوف كله فيديو لازم يبي تقريبا 15 دقيقة هذا فيديو يجي أكل. هذا ليش كله شلون أعمل كرسي كله مبين؟ لازم كذا، عارف شلون؟ أنا قص وزبط عشان شم يقدر انت يشوف. أنا أسوي سرعة هيك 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 هيك. شوف الحين تاني زاوية لازم يبي وقص زين وأسوي إثني وبعد بس تفوز. شوف أيوة، الحين يبي طرف يمين، تاني طرف لازم يمسك أول عشان ايه متى يشد يبي ما يجي كله ماشي طرف هيني، اثنين طرف شد عشان يجي زين. إذا انت ما يمسك تاني مكان ممكن هذا متى انت شد الطرف هذا يجي تحت، هذا ماكو فايدة. لازم يبي اثنين طرف شد. خلي هذا وردة سنتر، أي وردة أي شي زبط لازم سنتر، وزبط مال ظهر وقاعدة عشان منظر يجي حلو، فاهم؟ شوف هذا زاوية شلون يجي، شوف يا جماعة، هذا شغل فنان، لازم فكرة نفسه زي يا جماعة لازم فالو. اوكي ما ينسى، شوف فيديو يمشي حرام يعني، لازم نسوي فالو. شوف هذا لازم زاوية يمسك زين عشان ايه، عشان نبين زين. اوكي لا ينسى يا جماعة. شوف هذا الحين تاني طرف برضو نفس الطريقة نفس الفكرة ما في غير يعني. هذا شوف الحين زاوية برضو نفس الشد. شوف أشرب شاي، أنا أنسى كم دقيقة بعد يجي شاي، هو يبي كلاس عشان أنا أبي أخلص بسرعة عشان أبي ياخد كلاس. شوف مخ داخل شغل، عشان أنا أقول لك شغل مهم شغل. بص لي بابا، شوف لي بابا هذيش حاجة تيجي كده انت حبيبي ده. يجي زاوية يلا ركب يا جماعة سرعة. شنو هذا؟ شوف هذا زاوية خلص توكل على الله. شوف هذا زاوية الهند بس يعني كده كرسي تقريبا يعني خلاص، فاهم؟ خلينا أنا قص كله ماشي توكل على الله. شوف الهند يجي 100 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف
شوف جماعة، هذا خلص كرسيين. شوف كل كرسيين، 2 كرسيين خلص. شوف يمين يسار، شوف هذا ورا، شوف هذا يمين هذا يسار، شوف هذا كل مكان يجي 100. فاهم؟ الآن هذا 2 كرسي جاهز، بعد في 4 كرسي باقي. هذا 2 يعني كله واحد 2 هبة. فاهم؟ خلاص سوي دعاء حقنا. يلا مع السلام، مشكور عشان نشوف.